عصقت اللحمة في بصلاية وشوية زيت. بعد كده زودت عليهم ملح وفلفل اسمر بابريكا وشوية كمون صغيرين. البهارات ضفتها بعد ما اللحمة استوت خالص. بعد كده جبت عيش تورتيلا او تورتيه، دهنتها بالزيت اللي نازل من اللحمة. بعد كده فضلت ارص شوية لحمة صغيرين، ما تكتروش، ما تملوش الرغيف قوي. بعد كده حطيت عليه الوش شوية جبنة شيدر. ببدأ أرول التورتيلا بين الطرفين. بعد كده باخد من أول طرف وأفضل أبرم أو برول مع بعض لحد ما الرول عندي يكون جاهز. بعيد الكرة في كل رول بالشكل ده لحد ما بوصل ان انا خلاص بخلص العدد الكمية اللي انا ببقى عايزاها. على فكرة الحشوة ممكن تضيفوا عليها هاليبينو او ممكن تضيفوا عليها بصل قطع، يعني في كذا حاجة ممكن تضيفوها عليها بصراحة، بس انا قررت ان انا هعملها كده. ده كلوز اب شوية زي كنت بلف الرول، يعني بالطريقة دي ان شاء الله مش هتفتح معاكم خالص. في طريقتين للتسوية، واحدة هعملها في التوستر والتانية هتبقى في الطاسة عادي. انا مزودتش اي مادة دهنية، انا هستخدم نفس الدهون اللي كانت نازلة من اللحمة، دهنت بيها كده الرولات اللي انا هعملها في التوستر. بصوا اصلا كمية الدهون اللي نازلة من اللحمة نفسها، بدأت ادهن بيها الرولز وقفلت عليها تاني. هي اصلا تقريبا ما خدتش اكتر من دقيقتين 3. بعد كده زودت عليها شوية شادر على الوش وفي نفس الطاسة اللي انا كنت مسوية فيها اللحمة من غير اي زيوت او دهون. رصيت الرولز، تقريبا كل جهة برضو خدت من دقيقة لدقيقتين، ما خدتش وقت خالص ان هي كانت سخنة. بعد كده بحب اضغط على الرول نفسه باي سباتيلا او اي حاجة انا بقلب بيها، بس ما طولوش على كل جنب لان هي ممكن تتحرق مننا. بصوا اصلا ما فيش فرق كبير قوي ما بين المعمولة في الطاسة ومعمولة في التوستر، الاتنين مديني نفس النتيجة. احط شوية شادر على الوش على كل رول. بعد كده هغطي عليها، بقفل النار عليها، بعد كده بغطيها بأي كفر أو أي غطا حلة، وبس كده هتبقى عندنا جاهزة.